قبل 12 ساعة وصلت للعراق ونزلت من الطيارة، وصديقي صار لي سنة تقريبا ما احكي وياه، واكتشفت انه هو كان يخابر اهلي ويسال علي، فحبيت اروح له للمحل واصد. وهنا دزيت صديقي زرزور يروح للمحل يشوفه موجود لو لا. موجود؟ موجود؟ موجود. بس زين موبايل صور عادي، صور، سوي الكاميرا عادي، بس صور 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 عادي، صور عادي، بس افتح الكاميرا عادي. بعدين يلا روح. لا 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 والله لا، معقولة؟ حبيبي والله والله مشتاق لك موت، شنو هالصدمة هاي؟ شنو هاي، معقولة؟ لو حلمان انا صدق عود؟ انت جيت.